منصة سات 7 Plus مميزة ما بتشبه غيرها، والأسباب كثيرة. سات 7 Plus أول منصة فيديو حسب الطلب مسيحية ومجانية بالشرق الأوسط وشمال أفريقيا. بتقدم للمستخدم فرصة اختيار واسعة من خلال برامج باقة محطات سات 7 اللي بتنشر كلمة الله وبترضي كل أفراد الأسرة صغار وكبار. خدمات سات 7 Plus متطورة وسهلة، والتطبيق متوفر على نظامي iOS وأندرويد وعبر كل الأجهزة. بكبسة وحدة بتقدروا تتابعوا البث المباشر لمحطاتنا. البرامج كلها هادفة وبوضوح، فيكم تختاروا الأنسب للأسرة، للشباب وللمرأة، والتنوع بين الجدة والمسلة. أما أولادكم فيهم يتابعوا سات 7 Kids وانتوا مطمنين. محتوى البرامج مدروس، بعلمهم القيم الاجتماعية الصحيحة وقواعد الحياة المسيحية. ومثلاً كل هالبرامج خالية من أي إعلان ممكن يأثر عليهم أو على فكرهم. حابب تعمل قائمة بالمحتويات المفضلة عندك؟ من بعد تسجيل الدخول بيتأمن المطلوب. وعلى فكرة فيك تشارك هالقائمة مع العائلة والأصدقاء على وسائل التواصل الاجتماعي. سات 7 Plus مسيحية مجانية بالتنوع غنية، والأهم الإيمان المسيحي هو الأساس. سات 7 Plus معك وين ما كنت.